أنا فيصل بن سعود، ما تهيبت العداء بالعزيمة والصمود، فعلي ما يلحق مدى. اسألوا الخيل الأصايل تعرف أفعال السعود، فعلنا طيب الفعايل والعرب عنا شهود. هدت عينك من الشدة ونامت، وعيني ترقب ما يجيها النوم. أبشرك قيامة عدو الوطن قامت، وعد خذيته على نفسي اليوم. أنا غالية القمية، حكوا عني أساطير، وكلمتي في المعركة عنوان، موقفي في سروج الخيل شاع. أسند طلايعنا العسكرية لجل الوطن في هجوم وفي دفاع، أخزن سلاح البندقية، عانقت راياتنا شم السحاب، وطاولت هاماتنا روس الهضاب. واسمي غزا شرق البلاد وغربها، حرة درب المعالي دربها. كانت أفعالي فخر، عزم، سياسة وفكر، ثابتة عند الخبر، وكانوا أمثالي كثير. إيهن المرى العظيمة، وهذه أمجادي القديمة. شالت الراية هجيال. تغزل صحارينا عظيمات الأمجاد، وموج الخليج نمده بعز وكرامة. هاماتنا عيت للأجناب تنقاد، ومن جال الاستعمار ذاق الندامة. أنا ارحمه بن جابر الجلاهمة، شامخ راسي ولي فعل يبين، وموقفي دون الوطن يعجز المستعمرين. والي الدماء في عهد الإمام، ومن ثنيت بحرب ولا في سلام. كانت الغطروشة تعبر الخليج، لا غدا للموج والمدفع لجيج. كم جريح وكم كسير وكم غريق، من صوابه طاح وابطى ما يفيق. ما رضينا بالمذلة والهوان، يا حياة العز ولا للجنان. مؤمنين بالإله وبالرسول، واحتمينا دارنا عرضا وطول. أنا عثمان المضايفي، أنا سيف الإمام مطوع العدوان، على سيرة الإسلام منهج وعنوان. بديت من الحجاز برحلة ماني بناسيها، على الأقدام ألبي دعوة ما خاب داعيها. من الدرعية صوت الحق والتكبير، وإمام في يده مصحف وسيف سخره تسخير. أخذت بدعوته
وفنيت روحي نصرة للدين. وجه الغزاة الترك سيفي يقسم الصفين، أهيم بهامة عليا وكرامة دون حد الدار، وأشوف أن مداهن للعدو ذل وانثارت الهيجة وانقطعت الأنفاس. لنا فرض الجنود عزم وجسار، جسارة متمثلة في بن علاس. أنشد الأتراك عن هيبة أخبار، أنا بخروش بن علاس من جنوب المملكة وفرسانة، من رجال ما تخون أوطانا، صاحب القلعة وحامي للحدود، للأعادي كنت أنا سم الكبود، صاحب الدعوة المنادي ولبيت، أحملوا خطب الهنادي لا دعيت، بحنكة التخطيط والراي السديد نسحب طوابيرهم بغلال الحديد، في يدينا سيوف في وجه الغزاة، وراية نرفع بها ذكر الإله. وما حصل في القنفذة فيه الدليل، يوم جال خيولنا فيها صهيل، حار العدو من ضحكتي يوم المنايا تقرب، أهز الأرض بخطوتي وادركهم بسيفي المجرب، أطهر أرضي وديرتي من دنس كيد مخرب، وشالت الراية جيان. هذه هي أرض الجزيرة، أرض تعرف أبطالها، كنا لها دروع وذخيرة، خاب العدو ما طالها، ما كانت يدينا قصيرة، ذخر البلد في رجالها، احفظوا عنا المسيرة، هذا تراث أجيالها.